كيفكم يا شباب؟ كيف اخباركم؟ رجعت لكم فيديو جديد وانا اخوكم ابو حلب، ويلا ندخل. اللي ما بيعرف مسلم يا شباب هو مغني، يعني بيغني مهرجانات وشعبي وهيك، فحب يعمل ترند. كيف بيعمل الترند؟ بسهولة يلبس ملابس غريبة، تقليد لمحمد رمضان. يعني اللي ما بيعرف محمد رمضان فاتك كثير يعني. فهو قرر يلبس بدلة شكلها غريب جدا، غريب لدرجة. لماذا؟ يعني ليش ما تلبس عادي بدلة عادية كلاسيكية؟ هذا يوم عرسك، ما المفروض في يوم عرسك الناس يضحكوا عليك؟ دورت يا شباب، بدي اعرف مين اللي عمل التصميم الرهيب هذا، لانه تعرفوا كل شيء وارد. يعني بصير عرس لحدا قرايبنا او كذا، نروح بنلبس البدله نروح عند نفس المصمم. فلقيت صفحه المصمم على انستغرام، والله عملت سيرش عليه يا شباب بس مشان اشوف مين هذا المصمم العبقري. تعالوا شوفوه معي. طبعا بقالي شهر بعمل فرحي، بس سبحان الله جيت قبل الفرح بيوم اتزنقت في حوار البدله. اول واحد فكرت فيه كان احمد لطفي. هتفضل رقم واحد يا نجم. دعوتها معايا تخش في قصه واللي تجيبه مش اكبر. انتوا الاتنين هتشوفوا مش احنا التلاته هنتفاجئ بيه. احنا الواجهه قيمه وبابا، باجي بشوق مش زيك باجي ببابا. انتم اعدائي. ولا عم يمدح المصمم كمان. يعني المصمم الثقة ما اجت من فراغ، في ناس بيدعموه مثل مسلم. يعني مسلم مشهور يا شباب، مش جديد ولا مبتدئ ولا، صار له فترة طويلة انا بعرف مسلم بيغني. هلا راح احط لكم التعليقات، كل التعليقات مو عاجبهم البدلة. الوحيد اللي عجبه البدلة هو المصمم ومسلم. طبعا المصمم هو اللي صمم، واللي صمم زي اللي لبس. انا بحب الموضة، بحب التنويع، يعني مش انه انا شخص كاره للموضة يعني، لا بالعكس، عادي البس شو ما بدك شو ما بتحب، طالما فيها ادب واخلاق للمجتمع عادي البس. وصارت موضه، يعني مش اول شخص، في كتير مشاهير في ليله عرسهم بيحبوا يمسكوا الترند. يقول لك انا هعمل ليله كوكب كله يتفرج علي، وفعلا انت نجحت في هذا الشيء. الكوكب كله تفرج عليك وضحك عليك. ما بعرف كيف جاب هالبدله، كيف فكر فيها، الله اعلم. لكن اللي انا فهمته من هاي البدله انه هاي البدله فيها يعني فيها شيء مميز. في كتابه هيك كلمه مكتوبه على القميص يا شباب، اللي بيفهمها يكتب لي اياها بالتعليقات. انا والله ما فهمتها، حاولت اركز فيها كانه مكتوب سوزوكي او هيك شيء يا شباب، ما ادري. كل التعليقات طبعا متفقين معي بالراي، فالحمد لله. اول مره بحس انه انا مش لحالي منتقد هذا الشيء، لانه احيانا بتجيني افكار يا شباب وبنتقد فنانين وبلاقي ناس عم بيدعموهم. فهمتوا علي كيف؟ واحد صوته بشع، ناس كاتبين له بالتعليقات استمر، فنان رائع، صوتك جميل، متى راح اشوفك، متى راح التقي معك. وفي النهايه بيطلع الاغنيه زي الزفت. هو مسلم مغني جيد يعني مش فاشل، بس شو اللي خلاه ياخذ قرار مثل هيك؟ اكيد الترند. انا ما عندي مشكله انك تاخذ الترند يا اخي، انت ماخذ الترند اساسا، انت مشهور جدا يا مسلم. انا بفتح اي محل بلاقيك بوجهي، ما في داعي تلبس بدله مسخره مشان تصير مشهور. طبعا بقالي شهر بعمل فرحي، بس سبحان الله جيت قبل الفرح بيوم اتزنقت في حوار البدله. اول واحد فكرت فيه كان احمد لطفي. بجد هتفضل رقم واحد يا نجم. دعوتها معايا تخش في قصه واللي تجيبه مش اكبر ليه. انتوا الاتنين هتشوفوا. يا اخي ليش تعمل له تصميم؟ لا تصمم له مره ثانيه. اندمج، هو عارف انه احنا هنمسك الترند، استغل الموضوع. يعني نترك الموضوع يمر مرور الكرام، لا، قرر انه ينزل الفيديو 20 مره. اول حاجه فكرت فيها يا رجاله هو المصمم. والله يا شباب نزلت اشتريت البدله بنص ساعه وجيت. المشاهير بيكبروا الامور. البدله يعني بتروح تشتريها وبتجي، ما في داعي انك تعمل لي فيها. انا اللي عرسي فيه اللبس المميز، انا ما بحب اللبس العادي. البشر هيك مثلكم اللبس عادي، انا بدي اللبس يتمسخروا علي الناس فيه. انا لو جيت على عرس وشفتك لابس هيك قسما بالله راح افكرك الفقره اللي هي تبعت المهرج. ما راح افكرك ابدا انه انت العريس، ولا راح افكر انه انت فنان، ولا راح افكر. أنا بشوفك مغني جيد. ما بعرف شو اللي خلاك تاخذ قرار تطلع بهي البدلة السيئة، لكن بتمنى لك حياة زوجية هنيئة إن شاء الله. مبروك مبروك مني لك يا مسلم. أنا بحبك بصراحة، يعني ما لا بكره أغانيك ولا بسمعها، يعني عشان الناس يكونوا واضحين. بس هذا كان كل شيء عندي بالنسبة لمسلم يا شباب. خلنا نشوف شيء ثاني.
اللوم الحقيقي في هذا الفيديو يا شباب، أنا صريح، أنا دايما بفكر بطريقة مختلفة، ودايما المشكلة بيكون لها أساس، وأساس هي المشكلة إنه هو شخص ما بيزعل من هي المواقف. يعني أنا لو واحد ما بيقبل مزحي بهي الطريقة، ليش ممكن أعمل معه هيك شيء؟ مستحيل. اللوم الأساسي على الشخص اللي وقع في الفيديو، مش على الناس اللي وقعوا. كيف هدول بتعتبرهم أصدقاء أساسا؟ أنا لو واحد عمل فيني هيك موقف مستحيل أعتبره بني آدم، مش صديق. لا تعملوا هيك يا شباب، والله العظيم حس الأهالي ما بتربي، بيخلفوا وما بيربوا خالص نهائي، لا غلط ولا صح حرام ولا عيب، ما في أي شيء يا شباب. هيك أشكال لازم تنحذف، حذفوهم يا أخي، حظروهم، عملوا لهم حظر. بعد ما راح أخلص هذا الفيديو بدور على القناة تبعيت التيك توك بحظرها على طول. نفسي أشوف فيديوهات حلوة. صحيح إذا شفت فيديوهات حلوة راح نبرق، ما راح نسوي فيديوهات خالص. يعني ممكن في هي الوقعة يا شباب يجي له كسر في ظهره ويضل طول حياته مشلول، ما راح تستفيدوا شيء، بالعكس راح تعيشوا بالندم. والشخص اللي قبل هيك مزح ينعمل فيه راح يجي لحظة انه هو تصير معه مسحة ثقيلة لحد ما يتوقف. راح تصير، اسمع مني، بهذا الاسلوب راح تصير. المزح لازم يكون فيه حدود، دائما اعملوا حدود لكل شيء، اعملوا حدود يا شباب. اي شيء زاد عن حده يقلب ضده مثل ما بيحكوا. مساء الخير يا جماعة، أنا بطلت تصوير أفراح بعد رحلة 10 سنين بصور أفراح. اكتشفت اللي فيه حاجات كتير قوي فيها حرمانية. تصوير الأفراح ذات نفسه مش حرام، بس هو ليه ضوابط وشروط لازم تتعمل عشان ما يبقاش حرام. الأفراح في مصر كلها صعب اللي انت تحقق فيها الشروط دي إلا حاجات بسيطة قوي، وحتى اللي كان بيبطل عشان بيقول حرام كنت بستغرب، بقول انا في الاخر انا بعمل شغلي، بحط الكاميرا على عيني وببتدي اصور، ولا ببص بطريقه مش حلوه ولا بيبقى نيتي اي حاجه خالص. مش هقدر اقول الضوابط والشروط لاني في الاخر انا مش شيخ ولا رجل دين، بس اللي انا اقتنعت بيه وفهمته اللي انا بعمله في التصوير الافراح حرام، بس still بعمل حاجات كتير حرام. ربنا يهديني وان شاء الله يدلني على الخير. امين يا رب، ربي يهدينا ويهديك ان شاء الله. انا بحب هيك ناس يا شباب، انا بحب استمتع بالناس اللي عندها صراحة. لكن الدنيا صعبة يا شباب، الدنيا مش بهي السهولة، معقدة أكثر، فيها تفاصيل أكثر. طبعا بتمنى له إنه يستمر، يعني هو شخص جيد جدا، هو مشهور وبلوجر مشهور يعني، فإن شاء الله ربنا راح يعوضك بأشياء تانية بإذن الله. عندك محتوى النت وكذا، بتمنى تستمر عليه. يعني أنا قصدي تصوروا لنا الشجر، الأماكن الجميلة. بتمنى كلنا جميعا نسمع كلام هذا الشخص وما نسمع كلام المصمم تبع مسلم. بس يا شباب بتمنى جميعا تكونوا انبسطتوا من هذا الفيديو. هذا دليل إنه أنت فيك خير، أنت شخص صالح، يعني أتمنى لك كل خير إن شاء الله، بالموفقية لكم وإلي كمان. لا تنسوا تعملوا لي لايك واشتراك. شوفوني بالفيديوهات الجاية. السلام عليكم.